يتغير كوكبنا الذي يعتبر موطناً لكافة أنواع الكائنات الحية على مدى ملايين السنين باستمرار. أما العالم الذي لديه القدرة على تدمير الأنظمة التي نعتقد أنها لن تتغير أبداً، فسيكون منزلنا إلى المدى الذي نولي اهتمامنا به. ستكون هناك دائماً كوارث طبيعية لا يمكننا منعها على الرغم من إمكانياتنا كافة، بحيث تعطل حياتنا اليومية وتسبب لنا الخسائر في الأرواح والممتلكات. الكوارث التي تسببها الأحوال الجوية تسمى كوارث الطقس، وتشكل كوارث الطقس 28 من أصل 31 كارثة طبيعية في العالم. الفيضانات والبرد وحرائق الغابات ليس إلا بعضاً منها. وموضوعنا اليوم هو الفيضانات. مرحباً، اسمي جانسو أوكمان. سنتحدث اليوم عن الفيضانات وكارثة الفيضانات. في حال ارتفاع المياه في منطقة ما، أو في حال أتت من مكان آخر وغطت الأسطح الجافة، فهذا يعني أن هناك فيضان يحدث. في الواقع لا يمكننا وصف كل فيضان على أنه كارثة فيضان. تصور أن هناك فيضان في مكان ما أو في ثوران بركان، فإذا لم يؤثر على الناس فهو ليس بالكارثة بل بالظاهرة الطبيعية. لكي يتحول حدث ما إلى كارثة يجب أن يحدث خسائر اقتصادية ومادية ويؤثر على الناس ويعطل الأداء اليومي. في هذه الحالات فعلاً يتحول الفيضان إلى كارثة. يمكننا تقسيم الفيضانات إلى 3 مجموعات من حيث طريقة حدوثها. إذا استمرت لمدة أسبوع أو أكثر فهي فيضانات بطيئة، وإذا استمرت لمدة يوم أو يومين فهي فيضانات سريعة. أما إذا حدثت في غضون 6 ساعات فهي فيضانات مفاجئة. تتطور طريقة تكوين الفيضانات اعتماداً على كثافة ومدة هطول الأمطار والتضاريس والغطاء النباتي. ففي حال شبهنا التربة بالإسفنج وكانت كمية المياه الواردة أكثر من اللازم، فلن تتمكن التربة من امتصاص تلك المياه وستتراكم على السطح وتسبب الفيضانات. انحسار المياه الناجمة عن الفيضانات التي تحدث بسبب تشبع التربة بالمياه قد تستغرق وقتاً طويلاً. من ناحية أخرى، تنحسر الفيضانات المفاجئة بشكل أسرع على عكس الفيضانات الأخرى. أما بالنسبة للفيضانات الساحلية التي تغطي فيها مياه البحار المناطق الأرضية، فقد تستغرق فترة أطول للانحسار بسبب إنشاء السدود للحماية منها. الفيضانات تسفر عن خسائر في الأرواح والممتلكات إلى جانب الخسائر المالية العامة. في غالب الأحيان نتجاهل قوة الماء ونحاول عبور المنطقة التي حدث فيها الفيضان إلى الجانب الآخر، أو نحاول إنقاذ شخص جرفه الفيضان دون معرفة أي طريقة للتدخل. علينا أن لا نتجاهل قوة الماء ولا نحاول العبور خلال الفيضان، لأن المياه التي يصل عمقها إلى 15 سنتيمتراً قد تجر الشخص. مع ارتفاع منسوب المياه ينتقل الناس إلى مناطق عالية، وقد يبقون عالقين هناك لفترة طويلة. وقد تواجهنا بعض المشاكل الصحية الناجمة عن شح الطعام والمياه والمواد الكيميائية وجيف الحيوانات. قلنا قبل قليل أن الفيضانات هي نوع من الكوارث الطبيعية التي تسبب خسائر كبيرة في الأرواح والممتلكات. ولا تؤثر الفيضانات على الناس فحسب، بل على الطبيعة أيضاً. إذن ماذا يحدث؟ تموت النباتات والأشجار التي تستطيع النمو تحت الماء. في الوقت نفسه تزداد كمية الملح على الأرض مع وصول الفيضانات الساحلية إلى اليابسة، ولا تستطيع النباتات النمو. إلى جانب ذلك تواجه الحيوانات مشكلة العثور على الطعام، ولا يمكنها الوصول إلى المياه النظيفة. للفيضانات مخاطر وخسائر جسيمة على الحيوانات. عند دراسة فيضانات الجداول والأنهار نرى أن وقوع الفيضانات على طول الأنهار هو أمر طبيعي للغاية وجزء لا يتجزأ عن الحياة، إذ تتجمع المياه القادمة من منحدرات الأحواض في مجاري المياه، وعليه يرتفع مستوى المياه في الجدول، وتبعاً لذلك يحدث الفيضان. ثانياً، يمكننا الحديث عن فيضانات المناطق الجبلية. تحدث فيضانات المناطق الجبلية بسبب فيضان المياه في الأراضي الوعرة خاصة، إذ تحول الأمطار الغزيرة والعواصف قنوات المياه الجافة والجداول الصغيرة إلى جداول تتدفق فيها المياه بكميات كبيرة. لذا يحصل هذا النوع من الفيضانات بالقرب من المناطق الجبلية. الفيضانات الحضرية هي الأكثر حدوثاً والتي تسبب أكبر الخسائر في الأرواح والممتلكات. الاستيطان غير المخطط له، والاستخدام الخاطئ للأرض والقضاء على الغطاء النباتي.
إلى جانب الأمطار الغزيرة والعواصف وعدم امتصاص التربة للماء، تؤدي إلى تراكم المياه على السطح وتحدث فيضانات مفاجئة. تحدث الفيضانات الساحلية بسبب زيادة مستوى المياه في البحار والمحيطات بفعل العواصف الاستوائية والأعاصير، ونرى أننا سنتعرض لفيضانات ساحلية متكررة في السنوات القادمة بسبب ارتفاع مستوى البحار والمحيطات نتيجة الاحتباس الحراري. وعلى الرغم من أن فيضانات السدود والبرك ليست شائعة، إلا أنها تسبب دماراً كبيراً عندما تنفجر السدود بسبب وقوع أحداث مثل الزلازل. الجسور والقنوات المصنوعة من الأنابيب والبقايا المتراكمة في مجاري الأنهار والمقاطع الضيقة الناجمة عن الانهيارات الأرضية تصبح بمثابة برك، وعندما تنفجر هذه البرك بفعل هطول الأمطار الغزيرة فإنها تتسبب في حدوث فيضانات في السدود والبحيرات. إذا كان هناك هطول للأمطار في مكان ما وكانت التربة مشبعة، فقد تحدث هناك فيضانات، وهذا في الواقع إنذار بخصوص الفيضان. عند النظر إلى موضوع التنبؤ بالفيضانات، نرى أنه تم تطوير أنظمة الإنذار المبكر نتيجة للبحوث التي أجراها علماء الأرصاد الجوية والخبراء، إذ يمكن للخبراء وعلماء الأرصاد الجوية التنبؤ بموعد حدوث الفيضان في منطقة ما ومدى تأثيره، ويمكننا تعريف هذه على أنه نظام إنذار مبكر. بفضل أنظمة الإنذار المبكر يتم تحذير الشعب الذي يعيش في المنطقة من خلال أدوات الاتصال الجماعي من قبيل التلفزيون والمذياع والهاتف، ويطلب منهم تحذير من حولهم، وبهذه الطريقة يمكن للناس اتخاذ الاحتياطات الخاصة بهم قبل مدة طويلة من حدوث الفيضان. على الرغم من أن علماء الأرصاد الجوية والخبراء يعملون بجد بشأن الفيضانات في يومنا هذا، إلا أنه لا يبدو من الممكن منع حدوث الفيضانات أو تفادي أضرارها. لذا فإنه من المهم توعية وتحذير الشعب بفضل أنظمة الإنذار المبكر. الميزة الأخرى لأنظمة الإنذار المبكر هي أنها تفعل خدمات الطوارئ، فبعد تلقي خبر اقتراب الفيضان تنتقل فرق الإطفاء والإسعاف والشرطة والفرق الطبية إلى المنطقة التي سيصلها الفيضان، أو تصل إلى المتضررين من الفيضان بصورة سريعة. كما يمكن بفضل أنظمة الإنذار المبكر في حال كانت المنطقة معرضة لخطر الفيضانات تقليل آثار الفيضان من خلال الحواجز المؤقتة التي تشكلها السلطات. في حال حذرتك السلطات بضرورة الإخلاء، رجاءً لا تتجاهل ما تقوله السلطات، وإذا اضطررت إلى مغادرة المنزل فلا تلحق بممتلكاتك لأنه عليك إنقاذ حياتك. تتعرض تركيا لكوارث الفيضانات كثيراً نظراً لموقعها الجغرافي وتنوعها الاجتماعي والثقافي. إذا تعلمنا بصفتنا مواطنين مخاطر الفيضانات في منطقتنا مسبقاً وحددنا ما يمكننا فعله ضد الفيضانات، فإن نسبة ارتكابنا الأخطاء في حالة الذعر أثناء الفيضانات ستنخفض إلى هذا الحد. يمكن بسهولة التنبؤ بموعد ومدى تأثير الفيضان في مكان ما من خلال الدراسات التي قام بها الخبراء وخرائط الفيضان، ويمكننا بصفتنا مواطنين التعرف على نوع مخاطر الفيضانات الموجودة في منطقتنا ونوعية الاحتياطات التي يمكننا اتخاذها من المكتبات والإنترنت والسلطات المحلية. ويمكننا الاطلاع بسهولة على خطط العمل في حالة الطوارئ. إذا كانت المنطقة التي تعيش فيها معرضة بشكل متكرر لأمطار غزيرة وعواصف، فهذا يعني أنك ستتعرض لفيضانات متكررة. لذلك، إذا كنت على معرفة بخريطة الفيضان لمنطقتك وبعدد مرات حدوث الفيضان في السنوات الماضية ومستوى الفيضان، فإن أنماط السلوكيات الآمنة التي ستتبعها خلال الفيضان ستتطور بهذه الطريقة. إذا كنا نعيش في الطابق الأرضي أو الطابق السفلي، علينا حماية أنفسنا من الآثار المحتملة للفيضان من خلال عدم وضع أشياء ثقيلة هناك. إذا كنا نعيش في منطقة معرضة لخطر الفيضانات، فمن المفيد وضع مآخذ الكهرباء فوق مستوى الخصر في المنزل. بفضل الصمامات والأغطية التي سنغطي فيها فتحات الصرف الصحي، فإننا سنتجنب مخاطر مخلفات الصرف الصحي. يجب أن نكون على علم بارتفاع منازلنا في منطقتنا وفقاً للجداول والجسور،
أو إذا كنا سنبني منازل على المنحدرات، فعلينا أن نختار المواد التي سنستخدمها لتكون مقاومة للفيضانات. في حال سلكنا الطريق السهل ولجأنا إلى مواد رخيصة الثمن وكنا نعيش في منطقة الفيضانات، فهذا سيؤدي إلى تسرب مياه الفيضانات بسهولة من الشقوق في بنايتنا، مما سيؤدي إلى المزيد من الخسائر في الممتلكات في المستقبل. تحدثنا قبل ذلك عن ماهية الفيضانات وكيفية حدوثها، وما يمكننا القيام به في ظل مخاطر الفيضانات، أو ماهية الإجراءات التي يمكننا اتخاذها كمواطنين. الآن تصوروا هطول أمطار غزيرة وعاصفة قادمة، وقد تم تحذير الناس من قبل السلطات المحلية. أول شيء علينا القيام به هو تفعيل خطة الطوارئ العائلية، وما نحتاجه هو تحديد نقاط الإخلاء للخروج الآمن، الاحتفاظ بأرقام الخدمات التي سنستخدمها في حالة الطوارئ في الجيب، الاستماع إلى تحذيرات التلفزيون والراديو والسلطات المحلية، والتعرف على خطط العمل في حالة الطوارئ. يمكننا حماية أنفسنا لبعض الوقت من خلال أخذ الأشياء التي أعددناها سابقاً معنا، مثل الأدوية والأطعمة الجاهزة التي لا تتطلب التخزين البارد. إحدى الاحتياطات الأخرى التي يمكنك اتخاذها هو أنه عندما تتحول الفيضانات غالباً إلى كوارث، فإن الناس يواجهون صعوبة في الوصول إلى المياه النظيفة. لذلك، إذا قمنا بملء أحواض الاستحمام والعلب الخاصة بنا بالمياه النظيفة عند تلقينا للتحذيرات، فسيكون لدينا المزيد من الفرص للوصول إلى المياه النظيفة. إحدى الإجراءات الأخرى التي سنتخذها هو قطع الكهرباء والغاز الطبيعي والمياه. فعند تلقيك للتحذيرات مسبقاً من قبل السلطات المحلية، لا تعتقد أنه الأمر سيكون على ما يرام أو أن شيئاً لن يحدث من منزلك. تأكد من امتلاء خزان سيارتك بالوقود، وأوقف سيارتك في مكان مرتفع بعد الإخلاء. إذا كنت تشعر بالأمان أثناء الفيضان وكنت متأكداً من أنك ستبقى في المنزل، فلا داعي للشعور بالذعر، ولكن حدد لنفسك نقاط الإخلاء للخروج الآمن في حالة حدوث أي موقف محتمل. يجب حماية أنفسنا من الأضرار المحتملة من خلال رفع السيارات والأدوات والمواد الكيميائية إلى المناطق المرتفعة. في حال بقائنا في المنزل، فيجب أن ننقل حيواناتنا الأليفة ومواشينا إلى مكان مرتفع للحفاظ على سلامتهم. من الاحتياطات الأخرى التي يمكن اتخاذها هو وضع أكياس الرمل فوق مصارف المراحيض تحسباً من تسرب نفايات الصرف الصحي إلى منزلنا. إذا كنت في مكان بالخارج، فأبعد أطفالك عن مجاري المياه الدقيقة والمنافذ. إذا كنت قد وصلت إلى مرحلة لم تعد تشعر فيها بالأمان في المنزل وقررت الإخلاء، هناك إجراءات بسيطة للغاية يمكنك اتخاذها في هذه الحالة. إحدى هذه الإجراءات هي أنك في حال ركبت سيارتك وانطلقت لكن صادفت مياه قادمة نحوك، فعليك تحويل اتجاهك إلى الاتجاه الآخر والذهاب إلى مكان آمن وعالي. نصيحة أخرى يمكنني تقديمها، ألا وهي أنه إذا كانت هناك حواجز نصبت في طريقك من قبل السلطات، فلا تحاول تجاوز تلك الحواجز، لأنه بالتأكيد تم إنشاء تلك الحواجز لحمايتك من خطر محتمل. دعونا لا نتجاهل قوة الماء أثناء الإخلاء. دعونا لا ننسى أن مياهاً بعمق 20 إلى 15 سنتيمتراً يمكنها أن تجر إنسان، وبعمق 60 سنتيمتراً يمكنها جر سيارة بسهولة. معظم الضحايا في الفيضانات سببها البقاء داخل السيارة. احذر من الدخول في التجمعات المائية أثناء عملية الإخلاء، لأننا لا نعرف ما الذي سنواجهه في الماء. احمي مقتنياتك في منزلك بأكياس مقاومة للماء، ووضع الأشياء التي ستأخذها معك أيضاً مثل الطعام والأدوية والمطبخ المحمول في أكياس مقاومة للماء. ما الذي يجب فعله أثناء الفيضان؟ إذا جرفتك مياه الفيضانات فلا داعي للذعر. استخدم طاقتك للوصول إلى الحافة. إذا رأيت شخصاً عالقاً في الماء، فيمكنك ربط حبل بالأشياء الظاهرة على الماء أو رمي الحبل لهؤلاء الأشخاص وسحبهم إلى بر الأمان في الحواف. إذا انجرفت في الماء، يجب أن تسبح عكس التيار وقدميك في اتجاه الماء ووجهك إلى الأسفل، مع موازنة نفسك بيديك.
عندما تصادف شيئاً يمكنه سحبك تحت الماء أو الخروج، فابدأ السباحة ورأسك للأمام. ماذا نفعل بعد الفيضان؟ إذا تعرضت للكدمات أثناء الفيضان، فعليك أن تذهب على الفور إلى المستشفيات للاستفادة من خدمات الطوارئ الطبية. قد تنقطع خطوط الكهرباء أثناء الفيضان، وقد تتلامس هذه الكابلات مع الماء. علينا عدم تعريض حياتنا للخطر من خلال لمس هذه الكابلات بقدر الإمكان، لا بل بصورة قاطعة. لا يجوز إعادة تشغيل صمامات الكهرباء والغاز والمياه إلا عند تلقينا تحذيراً مغايراً من السلطات. علينا أن لا ننسى أن الخطر لا يزال فعالاً طالما مياه الفيضانات فعالة. يمكننا مطالبة السلطات بتحليل المياه نظراً لأن صهاريج تخزين المياه قد تتأثر أثناء الفيضان. علينا ألا نستخدم أي نوع من المياه سوى المياه المعلبة فقط. وفي حالة استخدام المياه لأداء وظائفنا اليومية، فعلينا غلي المياه وإضافة المبيضات الخالية من الرائحة إليها. إن كنت لا تشعر بالأمان على الرغم من ذلك، فاطلب تحليل المياه من السلطات الصحية. عليك إتلاف كافة أنواع الأطعمة والمشروبات والخضروات التي تضررت من مياه الفيضانات. إذا غمرت المياه قبو المبنى الخاص بك أثناء الفيضان، قم بتفريغ ثلثه خلال اليوم، لأن تفريغ كافة المياه دفعة واحدة سيؤدي إلى انهيار التربة خارج المبنى بفعل ضغطها. الماء هي الحياة، وقد تؤدي إلى الكوارث في بعض الأحيان. إذا قمنا بصفتنا البشر بتخريب الطبيعة وتوازنها، فستستعيد الطبيعة دائماً منا ما هو لها. إذا قمنا نحن البشر باحترام الطبيعة وعدم صب الخرسانات والإسفلت بدلاً من التربة والعشب، فإن الطبيعة سترحمنا بالمقابل. سيستمر التغيير الطبيعي للعالم دائماً، وستبقى الكوارث جزءاً من حياتنا. إذا اتخذنا التدابير المناسبة وكنا على استعداد للكوارث، فيمكننا تجنب الخسائر المؤلمة والأضرار المادية، ويمكننا تعلم العيش في وئام مع الطبيعة. وإذا كنا على علم بما يجب أن نفعله أثناء الأزمات، فإن اليأس لن يكون خياراً لنا بعد الآن. أكاديمية الهلال الأحمر.